السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله كامل تكونوا بخير. la vidéo تاع نهار اليوم مختلفة تماما على الفيديوهات السابقين. القناة تاعي هذه فيها تنويع كبير ان شاء الله. صح قناة ممكن تبان لكم جديدة، بصح المحتوى تاعها ما شاء الله. راح ندير معاكم وصفات، toujours نبازي على الوصفات السهلة والاقتصادية. راح ندير تاني معاكم البنات des astuces، تدابير كما نقولوا. بارطاجيت معكم قضيان شهري تاع الشهر اللي فات. كل شهر نسي نبارطاجي معكم قضيان شهري مع الاسعار باش تعرفوا la qualité والسعر اللي تشروه. هذا اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو راح نبارطاجي معكم كرتونة تاع رمضان باذن الرحمن تاع 2026، الا كتب ربي وصلنا ان شاء الله. ان شاء الله كامل نوصلوا ونصوموا رمضان ونكون من الاحياء يا رب. اللهم بلغنا رمضان. على بالي غادي يجوا هذوك جماعة، ما نقولش تعليقات سلبية، بصح نقول لكم جماعة اللي ما جربوش، يقول لك سقسي مجرب ما تسقسيش طبيب. انسان كي ما يكونش حاجة مفوتها ولا يعرفها تجيه bizarre. انا تاني كنت من النوع اللي نقول هادي راهم يشكلوا رمضان شهرين ثلاثة أربعة، علاه ندير كرتونه؟ ربي برحمته ما يجي داك الوقت يلحق ربي تنزل رحمته، c'est vrai سبحان الله. بصح des fois لا يكون عندك قضيان شهري زيادة ولا مدخول زيادة، احسن ديري هذه الفكرة. من التجربة تاعي نقول لكم باللي تنجموا تعتمدوا على كرتونة رمضان. ما يجي يوصل رمضان ان شاء الله، باقي له 3 mois، ما يجي يوصل ان شاء الله رمضان ما تقضيش هذوك الدراهم تاع القضيان تاع رمضان، شريهم عيد لوليداتك، نقصي على راجلك ونقصي على روحك، تنقصوا من التخمام وتنقصوا بزاف صوالح. كاين حل من زوج شيرات، يا ديروا حصاله راكم تلايموا فيها دراهم. كاين اللي تقول لك يدي تاكلني ما نجمش ندير حصاله، صافي obligé عليها تشري هاد القضيان. الا عرفتي روحك ديري حصاله، تحطي الدراهم، تصبريش عليها غير شوية يتلايموا تروحي تحليها، الافضل تشري مواد غذائية. حنا رانا نخدموا، رانا نخدموا على الكرش ونلبسوا، واللي عندها الكرا عندها الكرا، وهذه هي. alors اليوم ان شاء الله نديرو كرتونة تاع رمضان. اعتمدوا الفكرة، ننصحكم ديروها، مش حاجة اللي تندموا عليها، ديروها وعينكم مغمضين، وغادي تستنتجوا بعد وقت، يعني كي تفوت شهرين ثلاثة غادي تولوا تترحموا على اللي دارت هذه الفكرة. يعني بزاف اخوات داروا الفكرة وراهم يبارطاجوها. alors الا كنتي اول مرة دخلتي لقناتي وعجبك المحتوى، ماذا بيا تشتركي. اشتركوا يا البنات يا اخي، كما يقول لك باطل ماشي حاجة كبيرة. وتعليقاتكم اكيد تعليق كيكون ايجابي يدل على انك انسانه ايجابية. نبداو بسم الله. شو شريت انايا؟ قبل ما نشري البنات نجيب قائمة تاع الصوالح اللي خاصوني. par exemple قلت لكم درت قضيان شهري، وكاين حوايج نقصتهم وكاين حوايج شريتهم باش ندير كرتونة رمضان. انا هذا وين غادي نبدا. بسم الله، نروح نجيب cahier، ورقة وستيلو، دائما نمشيو بيهم. نكتب كاع الامور اللي خاصيني اللي غادي نشريهم باش كي نروح supérette ما تبحرليش، نعرف روحي شنو غادي نشري. ça y est، واللي ما شريتهاش هذا الشهر ولا هذا الاسبوع ولا هاد السيمانة، هي normalement الشهر كل شهر تقلعو نشريه الشهر الجاي، والاخر نزيد نشريه الشهر الاخر، وهكا ما يجي ان شاء الله يوصل رمضان اللي راح يكون في شهر فيفري ان شاء الله، نكون درت كرتونة رمضان كاملة متكاملة. نروح نشوفوا مع بعض شقضيت انا. نبداو بسم الله. اول حاجة نعرفوا باللي الزيت، رمضان يبغي الزيت، يعني لازم تشرو الزيت البنات. انا في الفيديو السابق شريت 5 لترات وعاود شريت هذه 2 لتر. 5 لترات غادي نطيب بها شهر complet تقدني، وهذه 2 لترات غادي نخليها ان شاء الله كرتونة تاعي تاع رمضان، خلوها على جهة. ورمضان اكيد نحتاج القهوة. شريت قابسه هذا الشهر، الشهر الجاي نقدر نشري قابسه تاني ونخليها على جهة. زيد 25,000، قهوة تاني باين ال prix تاعها 25,000 تقريبا، اسعار متقاربة، كاش فرق كبير. تحتاجوا الملح، شي حاجة 3000 ولا يدير، نشري قابسه تاع ملح ونخليها على جهة. وحاجه اللي ناكد لكم عليها البنات في المشتريات، essayez تدو تشوفوا التاريخ تاع الانتاج تاع هذيك الحاجة وين راح يكمل. كيما هنا القهوة عندي حتى 2027، يعني نشريها وانا هانيه، ندسها ما يخممش. toujours بعدو la date، التاريخ تاع الصلاحية تاع هذاك ال produit، هكا تضمنوا باللي ما غاديش تفسد لكم من على 3 شهور ولا 4 شهور ولا 5 شهور. la tomate، طوماطيس هذه 18 mille كاب، بصح التركيز تاعها شوية عالي 28%. كل ما كان التركيز عالي غادي تلقوا السعر تاعها مرتفع، قلتها لكم في la vidéo السابقة. نحتاجو ال vermicelle باش نديرو الشوربة تاعنا في رمضان ان شاء الله، نشرو paquet ونخلوه على جهة. اللي قال القهوة قال لاتاي، نحتاجو لاتاي. شنو النوعية اللي تكون مليحة؟ انا شريت هذه ب 15000 15000، هذه النوعية تاع الراقي مليحة، و des fois نشري تاع الميزان ثاني تكون نوعية مليحة. نشري قيس 15000 ولا يا نطيبها ولا نخليها à côté. رمضان تاني نحتاجو بزاف المازهر، راه يدير 12000 تاع قصبه، من احسن كيما يقولوا الانواع تاع المازهر، قاطع concentré، خير من هذاك تاع 5000 يجي شوية ناقص، بصح هذا مليح. تشرو تاني قرعه تخلوها على جهة. كي نشرو المازهر اكيد نشرو الخل. مازهر تعرفوا في رمضان نحتاجو الشامية، بعد نحتاجو الكاطو تاع العيد، يعني ضروري. والخل toujours ما نستغناوش عليه، تاني نطفو به ونطيبو به. السكر كيما شفتوني شريت واحد 4 كيلو، نقص كيلو ولا 5 كيلو تاع الشهر، كل شهر مثلا نقص كيلو، بقيت 3 اشهر ولا 2 كيلو على حسب الطاقة تاعي. هذا الشهر قلعت كيلو، الشهر الجاي نقلع 2 كيلو، parce que رمضان نستهلكو بزاف السكر، شامية، قلب اللوز كما يقولوا، نستعملوا شربات، تحليات، سكر لا غنى عنه. واذا كان عندك ميزانية تشري 5 كيلو، شري 5 كيلو ضربه واحدة وخليها à côté. قلت لك نتيا والطاقة تاعك. شريت تاني طعام اللي راه يدير 17 تاع ماما، هذا المتوسط، طعام نحتاجوه رمضان ان شاء الله. كاين بزاف اللي تسحر بالطعام، alors اشري قابسه كيلو خليها على جهة في الكرتونه تاعك. التمر هذا تاني لقيته قدامي شريته، نحتاجه في لا كتب ربي ان شاء الله، مقروط ولا اي حاجة نستعمل فيها التمر ولا الغرس. سميد هذا لقيته تاني في طريقي شريته، نحتاجه سميد الغليظ ولا الخشين، نديرو به الشامية، نديرو به المقروط. شري كيلو ولا زوج وخليهم تاني à côté. هنا البنات الديول كما يقول لك ضروري في رمضان، يعني ما كانش شهر تاع رمضان وما تشريش الديول ونشروه بزاف. خطره هادي شريت وحده، la prochaine fois غيدير 10000، نشري زوج ولا ثلاثة حتى نوصل الكمية اللي نستحقها في رمضان باذن الله. شوفوا هنا في ال sachet راني شاريه، عندنا ال thon تاني اللي لازم نشروه، نسحقوه في المملحات ونسحقوه تاني البنات في ال macédoine سلاطه. هذا راه يتباع bon prix، راه دايرنا promotion، يدير غير 15 16000 maximum، يدير 16000 مليح ما شاء الله. استعملته وديما نستعمله. شريت زوج، هذا غير تاع الزيت، كاين تاع la sauce tomate، نتيا واش تبغي. voilà thon لازم وضروري رمضان ان شاء الله. اكيد طيبوا الحريره، يعني نحتاجو التشيشه. تشيشه شريتي شا بغيتي، هادي 10000، شوفوا شحال عطاني بزاف، تكمل لي رمضان complet. شواله نديرها فريجيدير، هي شوية في الحمان قادرة تسوس لك وكلش، بصح ديريها فريجيدير هكا تحافظي عليها. لحظة ولا حليب مجفف راه يدير 90 95 الف الكيلو. des fois نطيحو en panne ما نلقاوش حليب تاع ال sachet ولا نشروها لحظة وخلوها على جهة. كيما نعرفوا رمضان ان شاء الله تحتاجوا بزاف ال flan. الحاجة اللي ما شريتهاش ونسيتها هي ال flan، معليش la prochaine fois نشريها ان شاء الله. قلت لكم شري 50000 50000، شريها وحطيها à côté، ما كيش خاسرة فيها، تحتاجيها في بزاف وصفات. لقيت هذا تاني قدامي كاطو شريته، normal تاني ما راح يفسد ما والو. اكيد المارغرين تشري تاع رطل هادي دير 17000 ولا 18000، تاني شري النوعية اللي تبغيها، واللي تحوج على حاجة رخيصة تشوف الاسعار، شري السعر يكون ماشي غالية، مهم تحطيها في الكرتونه تاع رمضان تاعك. نعرفوا رمضان زبدة ولا المارغرين ما نستغناوش عليها. هذا ال confiture الحجم الكبير يدير 26000، ديما نشريه، لازم نشريه parce que سحقه سواء استعمال يومي ولا في الكاطو تاع العيد ان شاء الله نحتاجوه ضروري نشريه. يسقام لي خير من نشري العلبة الصغيرة ولا la boîte هذيك الصغيرة دير 17، هذا يدير 26000، donc رابحه في l'affaire. وكيقول رمضان يقول خبز الدار والمعجنات، وما استغنوش على la levure تاع الخبز، خمارة تاع الخبز. شرو الحجم الكبير، هذه دير 39000، كاين اللي بها 40000. المهم شرو. شوفوا البنات انا راني عندي déjà، راني شاريه زوج قوابس كيما هكا، راني فرغتها، هذه غادي يا ربي تكمل لي بالك شهرين ولا حتى 3، parce que des fois ما نعجنش. alors شرو الكبيرة تفوتوا بها رمضان وتقعد لكم مورا رمضان. شاتاني. هذه غير سمحوا لي ال sachet طرطق لي هنايا. روز كيما نعرفوا الروز نستعملوه بزاف في رمضان. شريت هذا البسماتي تاع الميزان يدير 20,000، اشرو كيلو وخلوه على جهة في الكرتونه تاع رمضان تاعكم. روز نستعملوه في البوراك، نستعملوه في طبق رئيسي، ديروه في ال macédoine. نروحوا للاجبان. هاد الخطرة شريت غير هذا الشيدر، قلت لكم toujours البنات la date، تروحي هنايا تفيريفي la date تاعك. هذا مازاله بزاف، باقي له 5 شهور ولا 6 اكثر، باقي له 6 mois فايت. toujours بعدو la date، هكا تضمنوا الحاجة تاعكم. ويلا شريتو la date مقربة، كي تشري حاجة جديدة، مثلا انا شهر جاي نزيد نشري فرماج هذا، نستعمل هذا ونحط la date تاعه الاخر الجديدة. ça y est، toujours la date باش ما تتبيريماش الحاجة عندكم. هذه نصيحة ديروها حلقة في ودنكم. وهنا شريت 30 mille تاع الزبيب، ما كثرت، شريت غير شوية. هاد الخطرة شريت 30 mille، الخطرة الجاية نزيد نشري 30 mille. راه غالي شوية، يدير 120 في الكيلو. هذا زبيب صفر، النوعية اللي تجي حبته كبيرة وصفر بزاف شباب. هذا استعملوه في طاجين تاع الحلو، في السفه تاني. و les épices هاد الخطرة شريت بالميزان، شريت راس حانوت تاع الحريره، شريت القرفه تاني، هادو كاع 10,000 10,000، وشريت كروية 10,000. وراه عندي les épices في الفيديو اللي فات وريت لكم شا شريت. واللي ما نستغناوش عليها هي خميره الحلويات تاني، toujours نشري ب10، انا شري 10 toujours نستعملهم ونلقاهم. هنا لقيت ال arôme هذه في طريقي شريتها، والكاكاو تاني نسحقو شريته. كاكاو راه غالي تاني البنات، قال لي ما نقولكم 95 ولا 100 حاجة، المهم راه فوق 100,000. هذه شوفوا قريب كاس، قولي كاس 15,000، 15,000 جاتني. والسمن ما نستغناوش عليه في رمضان، نبغوه بزاف. شامية تخدمي معسلات تسحقيه، يعني السمن طيبي به طاجين الحلو، نسحقوه بزاف. انا toujours نشري هذه النوعية تاع السمن تاع المدينة، راه معروف من بكري و le goût تاعه مليح ما شاء الله. alors البنات هذا واش قدرني ربي باش نشري هذا الشهر، وفي الكرتونه تاع رمضان اللي راح نبداها معاكم. ديروا تحدي، ما تقعدوش الشيرات كاع نسقفزوا كما يقولك بكري، ناس بكري يقولك ماشي يجي به النهار يديه الليل. يعني حاولي تكوني امراة موفره وقادرة على شقاك، يعني دسي منه ومنه ومن حتى الزوج تاعك الا كان ما على بالش انت هذوك الدراهم زيديهم حاجة في دارك. يعني اليوم تقضي حاجة دسيها، ولا الشهر هذا الا كان قضيان في يدك خبي دسي، سوا الزيت سوا اي حاجة. هكا ان شاء الله كي يجي رمضان تكوني معمره كرتونة تاعك. دراهم هادو قلت لكم زيديها حاجة في روحك ولا حاجة في دارك ولا لوليداتك. يعني الفكرة روعه، انا ننصحكم من هاد الدقيقة غير بداو كرتونة رمضان من دروك. كاين اللي تقول لك شكون راه ضامن عمره؟ ضامن ربي سبحانه. انا الا ما كتبليش ربي ونعيش كاين ناس مورايا تقعد تتقى عليا، ماشي شرط انا حاجة اللي ندسها غير انا اللي نستهلكها. ان شاء الله ربي يطول عمرنا في طاعته. هكا نقول لك الا وصلتي لهاد اللقطة حبيبتي، اشتراك راه باطل وال j'aime باطل والتعليق باطل. الا كان فيك الخير غادي تدخلي تشتركي مادام شفتي la vidéo، وتفعلي الجرس وتولي كل خطره تدخلي عندي، parce que غادي ندير لكم فيديوهات ولا اروع، نشارك كل شيء معاكم ان شاء الله باذن الله. قناة قلت لكم محتوى تاعها متنوع، ما تبخلونيش، الله يرضى عليكم. ان شاء الله ربي يعطيكم ويمنيكم ويرزقكم من حيث لا تحتسبون. ان شاء الله ربي يعطيكم حتى يرضيكم. وصلنا على نهاية الفيديو تاع نهار اليوم، نقول لكم ربي يحفظكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام اغلى مشتركات، سلام عليكم.